في العام الماضي كانوا بيننا كثر من الأحباء والأصدقاء، أماكنهم اليوم فارغة بيننا. أعطوا أرواحهم ونالوا الشهادة. حقا نشعر بالفراغ والوحشة من دونهم اليوم. خل من هسه المؤرخ يستعد، وعلى مقبرة النجف يطلع جرد. خل من هسه المؤرخ يستعد، وعلى مقبرة النجف يطلع جرد. شيعتهم بيدي واعرف جم شهيد، وباكر احسبهم علي فردا فرد. لا يخلي للكره وجه اللحاف. خلى من هسه المؤرخ يستعد، وعلى مقبرة النجف يطلع جرد. شيعتهم وادري بيهم كم شهيد، وباكر احسبهم علي فردا فرد. لا يخلي للكره وجه اللحاف، وباكر يسمونه بالقلب الجلد. القلت له هد وقال ها لا انت هد. كون افك منهج التاريخ، لا يخلي للكره وجه اللحاف. خلى من هسه المؤرخ يستعد، وعلى مقبرة النجف يطلع جرد. شيعتهم وادري بيهم كم شهيد، وباكر احسبهم عليه فردا فرد. لا يخلي للكره وجه اللحاف، وباكر يسمونه بالقلب الجلد. القلت له هد وقال ها لا انت هد. الركضة كانت تختلف بين الثنين، ركضة الشارد فرق عن اليهد. كون افك منهج التاريخ الجديد، وكون اشوف بكل سطر وجه الحشد. بعد ما علم كذب ولد الزغار، وبعد يم عيونهم ما خلي سد. اردق لهم علمشوا فوق الرصاص، الركضة ويا جروحهم زند بزند. اعزاز بس وديتهم يستشهدون، الما استشهد بينهم مو عن قصد. حدبت فرقتهم ايش قد امهات، حدبت فرقتهم ايش قد امهات. قعدن بشيباتن يم كل لحد، علقن فوق القبر برقع عروس. اعزاز بس وديتهم يستشهدون، الما استشهد بينهم مو عن قصد. حدبت فرقتهم ايش قد امهات، قعدن بشيباتهن يم كل لحد، علقن فوق القبر برقع عروس. وهلهلن وبصوتهن بحت فقد، ونن وراجع حسابات التراب، وافتهم من عدهن احساس البعد. فرقة يسوون يراد لها حيل، فرقة يسوون يراد لها حيل، فرقة يسوون يراد لها حيل. القاع تشاهد قبل لا تنحصد. اللي ياخذ جنازه شي يقول لام الشهيد؟ يقولها مات فلان لو مات الورد. الطن رجال على ايديهم بالقتال. فرقة اللي يسوون يراد لها حيل، القاع تشاهد قبل لا تنحصد. اللي ياخذ جنازه شي يقول لام الشهيد؟ يقولها مات فلان لو مات الورد. الطن رجال على ايديهم بالقتال، تلايم الشاجور ويعظم العضد. روجر روجر واحهم يتسابقون، روجر روجر واحهم يتسابقون. دخلوا الجنة وفد يتبع وفد، الموت كان الموت هم ما مستعد. الساتر على فراقهم حس ببرد، وقفوا قبال الوطن مش شابقين، وماتوا وظلوا لحد سابق لحد. روجر روجر واحهم يتسابقون، دخلوا الجنة وفد يتبع وفد، الموت كان الموت هم ما مستعد، الساتر على فراقهم حس ببرده، وقفوا قبال الوطن متشابقين، وماتوا وظلوا لحد شابق لحد. ثبتوا سعر الغنيمة استدفهوه، وبقوا ما نزلوا مثل معركة أحد. هم ذولا بالكتب يتأرخون، هم ذولا بالكتب يتأرخون، حتى تقرأ أفعالهم ولد الولد. وكون يحلف للمؤرخ ما يخون، وكون يعطيني وعد حتى اعتمد، ما يأرخ بس المحمل الرصاص، الما متربت السواتر ينطرد. شكرا للنجم إيهاب المالكي، ورحم الله شهداء الوطن.